السلام عليكم خوتي المغاربه، معكم عبد الرحيم السعدي المعروف بالمعشق. اليوم بغينا نصيفطوا واحد الرسالة للسيد المدير العام ديال الامن الوطني السيد الحموشي المحترم. حنا كنعيشوا في درب السلطان وكنلاحظوا واحد الظاهرة تفشات بزاف في الاونة الاخيرة، هي غياب تغطيه ديال رجال الامن على مستوى الليل. حنا كنسهروا بعض خطرات حتى دورية بالليل ما كدوز، كنتسناو 8 السوايع، كيطراو الصداعات، المضاربات بالجناوه بالسيوفه، ورغم ذلك حتى بوليسي ولا دورية ديال الشرطة ما كتبان. واش هاد الناس اللي كيخدموا بالليل على مستوى الامن ديال الفداء مر السلطان واش كيخدموا حتى كيكون سيدنا هنايا؟ هذا سؤال من الاسئلة اللي كتطرح في درب السلطان بالكثير. واش حتى كيكون سيدنا هنايا عا باش كتخدم الامن؟ راه حنا مغاربة، وحنا راه كنمثلوا، حتى حنا كنمثلوا بلادنا، والله ينصر سيدنا، اللهم ان هذا لا منكر. هذه ظاهره ولات معروفة في درب السلطان، ولا الكل كيتنبه ليها والكل كيشير ليها، سواء العموم ولا النخبة. هذا message نتمناو ان شاء الله يوصل للسيد المحترم المدير العام ديال الامن الوطني السيد الحموشي، وجزاك الله بخير وشكرا.